Ce jour-là que j'ai compris اللي عمري ماني باش نوصل لظافر حتى. كذاب كذاب. لا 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 لا، انت ما خاطر انا وقتها انا fan، انت fan بك انت وانا fan بيك. وانا fan بيك. Voilà، قدام الناس الكل انا fan بيك. انا fan بيك. حتى انا fan بيك. اسمعني، اخطا تفاجئت، انا ظافر في بالي بيك شيء، في بالي بيك شيء. Bien sûr، انا لابس. صحيح، حاولت نحضر نكتب حاجة باش تقول عليك شوية هكا، ننزل على كل les défauts وكل شيء هكا باش نقص لك شويه. برجولية ما لقيت حتى شيء صاحبي. C'est trop parfait, c'est trop parfait. Je suis à deux doigts de باش نحب الرجال. طيب عليك مني، طيب طيب عليك مني. انا اول حاجة فخور برشا موجود على مسرح عظيم كما مسرح كركاكة، فرحان برشا اللي بفضلك انت نلقى روحي قدام جمهور من احلى الناس. ثاني حاجه فخور برشا بصاحبي وعشيري نضال، نتبع فيه. احنا قابلنا اول مرة عندنا 6 سنين، وفرحان له برشا بالبلاصه اللي وصل لها توا، وفرحان له برشا باول كارتاج، وظهر لي يستحق تصفيقه كبيرة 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 كبيره. وفارق كل اللي قلته، انا فما حاجة نحسدك عليها. انت تحسدني في حاجه؟ نحسدك عليها. انت مش تحسدني في حاجه. انا نشوف فيك ديما في اخر. صح، على شنو؟ حسدني على مكتوب على لا، حسيت على غير مفيدة، خلينا حبيت تكون. انا عندي جميلة وعزيزه في الدار، الحمد لله. انا نحسدك على اخر، كل ما تكمل spectacle فما سيلفي تعمل. اه، بتاع الضوء، تفضل. انا نحب ناخذ سيلفي مع احلى جمهور، مع جمهور كرتاج. كرتاج. ممكن يا جماعه؟ اعطونا الضوء كرتاج، اعطونا الضوء. تليفونات كل حابة تشهد تو في كرتاج cadeau ظافر. خذوا وقتكم يا جماعه، راني في التليفونات تاع برشا، ممكن حدا تاخذ ربع ساعه. لحظة بس، نداء قل. فوتو معناتها فوتو كيف تقعد ناخذ فيديو، نجم فيديو تصويره فرد وقتها. نجم. باهي، تصويره. فوتو، تفرج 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 الدنيا. استني. توا فيديو باش يا ربي. استنى نداء، استنى. خاطر زاد مش هكا، فهمت؟ كرتاج بتاعي انا زاد مش. كرتاج، c'est bon، c'est bon، توا كرتاج. ميرسي كرتاج. عندي ضيف اليوم معايا على مسرح كرتاج اسمه نضال السعدي. ميرسي كرتاج. كبيرة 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 كرتاج. ميرسي، زدارتكم حلوة. ميرسي نافع. مسرح خير منه كمان، مسرح خير. اسمع، فما تحس اللي فما حاجات ما لازمهمش يتمثل في تونس. ما لازمكش تمثل تيح، ما لازمكش تمثل ظافر العابدين، حاجات intouchables في تونس. نرجع لكم يا جماعة بحكايتي بالفيلم هذا اللي كنت نحكي لكم عليه. بعد مهرجان مراكش مشينا لمهرجان كبير في هوليوود في امريكا، في المنبع نتاع الافلام الامريكية. وغادي في هوليوود، ركزوا معايا مليح، في هوليوود قابلت اكبر producteur de cinéma في امريكا. السيد هذا يختار شكون يمثل وشكون ما يمثلش في امريكا. وبعد ما قابلت اكبر producteur de cinéma في امريكا، عندي une nouvelle استنيت كارتاج باش نقولها لكم en exclusivité. مازلت ما قلتها في حتى راديو، مازلت ما قلتها في حتى تلفزه. بعد ما قابلت اكبر producteur de cinéma في امريكا، نحب نقول لكم اللي عمري ماني باش نمثل في امريكا، عمري ماني باش نمثل في امريكا. لازمني نفسر لكم علاش. السيد هذا اللي نحكي لكم عليه végétarien، ما ياكلش اللحم. السيد هذا عنده association بالرفق بالحيوانات، عنده association توكل الحيوانات، عنده association تلبس الحيوانات. عرفت le genre de personne اللي يحكي معاك يقول لك non.